السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة الثانوية العامة، ازيكم يا شباب؟ معكم مستر محمد. إن شاء الله بإذن الله فيزيكس ترايل بوكلت نازل من الوزارة نمبر 1. إن شاء الله بإذن الله هنحل معاكم إكزام نمبر 2 برضه اللي نزل من الوزارة السنة دي، ونحل كمان إن شاء الله النموذج اللي نزل من الأزهر. أنا ترجمته إنجلش لغات، هنبتدي إن شاء الله بإذن الله نحله مع بعض. أهم حاجة ان احنا نعمل سبسكرايب للفيديو عشان يوصل لكم بقيه الاكزامز اللي احنا هنحلها ان شاء الله، وعشان لو في اي سؤال ممكن تكتبوه او تبعتوه لي على الرابط اللي هيكون اسفل الفيديو على الفيسبوك على الصفحه بتاعتي. وبرضه لو في اي سؤال ممكن تكتبوه تحت الفيديو، مفيش مشكله، وتشاركوا مع زمايلكم، تعملوا شير عشان زمايلكم يقدروا يوصلوا الفيديو كله يستفاد يعني ان شاء الله باذن الله. طبعا هتطلعوا معايا النموذج الاولاني دوت ان شاء الله، نبتدي نحل مع بعض ونبص مع بعض اول كويشن كده مع بعض. كويشن نمبر 1 بيقول لي choose to answer A or B. طبعا في الامتحان هحل واحد من الاثنين، هنحل الاثنين مع بعض. اول كويشن بيقول لي ايه؟ mention the name of device whose operation is based on mutual induction between two coils. فانا عايز device دلوقتي depends on application، يعني يمين الميوتشوال اندكشن كوفيشنت. طبعا عشان الابلكيشن بتاعنا احنا عارفين الميوتشوال اندكشن كوفيشنت اللي هو الالكتريك ترانسفورمر، دي حاجه عارفينها. برضه نفس الكلام بيقول لي عايز برضه mention the name of device whose operation is based on ED current. device برضه او instrument، جهاز بدأنا نعمله عشان يعتمد على الاي دي كارنت. فاحنا عارفين الاي دي كارنت في مشاكل منه، فبنقدر نعمله مينيمايز ازاي، بس برضه ليه بنفيتس، ليه اهميه كبيره اللي هي ميلتنج ميتالز، يعني بنستخدمه in induction furnaces. induction furnaces اللي هو ميلتنج ميتالز. question number 2 بيقول لنا choose answer A or B. طبعا 2 مش معانا، فانا بحل بس اللي عندنا السنه دي بعد اللي اتكنسل من اخر شابتر 5 لحد شابتر 8 كله اتكنسل، فنلاقي كويشن نمبر 3 معانا، كويشن نمبر 2 مش معانا. Write down the mathematical equation that expresses the Pauli equation. طبعا دي باولي برضه مش معانا يا جماعه، بس دي باولي اتكلمنا عن الالكترون او البارتكلز دي مش معانا، لكن الايكويشن الاصليه نفسها بتاعه الفوتون معانا. الفوتون wave length equal h over linear momentum او equal h over mc، فمعانا الفوتون لكن مش معانا البارتكل او الالكترون اللي هو h over mv، دي مش معانا، دي بتاعت دي براولي. فطبعا حته دي براولي دي مش معانا اصلا يا جماعه، بس اللي هو على الاقل نكون عارفينه بتاع مين؟ الفوتون. نمبر 2 او بي بيقول لي write down the mathematical equation that expresses Einstein equation that shows the mass and the energy are equivalent. طبعا عارفين مهمة جدا، اينشتاين عمل ريليشن يا جماعة mass and energy are equivalent، هو E equal mc square، ودوت قدر يوصف لنا يقول لنا ان loss of small mass of photon produce large energy, huge energy, because energy here is directly proportional to square of speed of photon. احنا عارفين السبيد of photon 3 times 10 power 8 meter per second. كانت دي مهمة جدا، وطبعا الابلكيشن اللي عليها يا جماعة استخدمناها في ايه؟ الايكويشن ديت كانت مهمة في ايه؟ used in حاجتين، nuclear fission and atomic bombs. تمام؟ question number 6 يعني معنى كده 4 و5 مش معانا. question number 6 بيقول لي the figure shows a galvanometer that can be converted into a voltmeter. طبعا عشان احول هنا convert galvanometer to voltmeter we must connect it series with large resistance called multiplier resistance. وانا بعمل هنا ايه؟ increase total resistance. تمام؟ connect galvanometer series with large resistance اللي هي multiplier resistance، يبقى بزود الريزيستنس increase total resistance. طب ليه بزود الريزيستنس؟ increase total resistance طبعا عارفين to protect the galvanometer from damage. to effect slight
slightly on the current of circuit because voltmeter connected parallel to circuit. طيب هو زي ما انتم شايفين كده ان طبعا عندنا قال لي convert into the voltmeter when closing any of the switches K1 و K2. يعني قدامي switch K1 switch K2 اقدر اعمل close واحد منهم او الاثنين. هنشوف هو يقول لي ايه دلوقتي. In which case closing K1 or K2 the voltmeter AB ده كله الجهاز على بعضه كده كله اسمه AB is able to measure a higher potential difference. انا عايز اقيس اعلى potential difference. احنا لسه قايلين حالا يا مستر عشان تقيس اعلى potential difference we must connect the galvanometer to large resistance series. وهنوصل الجلفانوميتر للريزيستنس R ولا 2R؟ اكيد يا مستر بال 2R. ليه؟ increase resistance هتزود لي increase the range of voltmeter. ركزوا انا سويتش K1 ولا K2؟ القار يا جماعه قلت K2 واضح معانا جدا. كلوز سويتش K2. طب ليه؟ طبعا هو ما قالش ليه، انا بس بعملها لكم. بنقول increasing total resistance او multiplier resistance. It means increasing the range of voltmeter. وده عكس الاميتر، عكس الاميتر ما تنسوش. المهم question اللي بعد كده question number 5 يبقى جه معانا ترتيب مش مظبوط. المهم choose the correct answer. بيقول لي which of the following physical quantities in the step down transformer has a greater value in the secondary coil than that in the primary coil. تاني بيقول لي ايه؟ which of the following physical quantity مين physical quantity in step down transformer has greater value. step down طبعا قبل ما نبتدي step down يعني ايه؟ يعني decrease voltage increase voltage يعني السكندري هيبقى الفولتج بتاعه less than البرايمري voltage. increase electric current intensity الكرنت هنا عكس الفولتج، يبقى هنا في السكند هيكون الكرنت اكبر من الفولتج. معناه برضو ان الباور هنا increase صح؟ الباور secondary increase. بس نقرا كده مع بعض ونكمل. هو بيقول لي step down transformer has a greater value in secondary coil than in the primary coil. النقطة هنا يا جماعة إن لازم نكون عارفين which of the following physical quantities in the step down transformer. خلي بالكوا إن في هنا حتة ناقصة في السؤال غلط. يعني نسي يقول ideal، هي ideal فعلا، ولو بصينا على الترجمة الناحية التانية هتلاقي مكتوب المحول المثالي يعني ideal transformer، هو مش كاتبها. ideal transformer يعني ما اقدرش اقول ان الالكتريك باور ان secondary increase. مش انا لسه قايل من شويه الالكتريك باور هنا increase او decrease؟ لا هنا لا increase ولا decrease. ليه؟ لان هنا ideal transformer. يبقى انا عندي الستيب داون هيحصل ايه؟ هيحصل increasing electric current. يبقى ايه electric باور غلط، voltage wrong، current frequency طبعا current frequency يا جماعه equal primary زي السكندري محدش يغلط فيها. effective value of current طبعا effective value of current. تمام. بص على question بعد كده question number 7 بيقول لي deduce without drawing. في الامتحان قال لك من غير drawing ما ترسمش، لكن لو قال drawing او ما قالش خالص فترسم. The relation used to calculate the equivalent resistance of three resistances R1, R2 and R3 connected together in parallel. يبقى أنا وصلتهم يا جماعة parallel. طبعا parallel سهلة جدا حافظين. deduce يعني proof يا جماعة حافظين. في حالة البارل ببساطة جدا بقول إن V equal V1 equal V2 equal V3 equal V total. But current distribution or current dividing بيتقسم. الكرنت بيحصل له ايه؟ بيتقسم. فاحنا هنلاقي كده مع بعض اول حاجه هنلاقي ان الفولتج ايكوال، واكتب له بعد كده ان الكرنت هنا اي توتال ايكوال اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3 حاله البارل. هنعمل
substitution هنا يا جماعه للاي، الاي توتال ايكوال في اوفر ار ايكويفالنت، لان الاي ايكوال في اوفر ار، الاي 1 في اوفر ار 1، الاي 2 في اوفر ار 2، الاي 3 في اوفر ار 3، وهكذا يا جماعه. بعد كده هنعمل هنا substitution ويطلع لي ان في اوفر ار ايكويفالنت ايكوال في اوفر ار 1 بلس في اوفر ار 2 بلس في اوفر ار 3. هنكنسل الفي يا جماعه عشان الفي ايكوال في حاله الباراليل هيطلع لي اللي هو المفروض اكون حافظه 1 اوفر ار ايكويفالنت ايكوال 1 اوفر ار 1 بلس 1 اوفر ار 2 بلس 1 اوفر ار 3. compare question number 8 بيقول لي compare between the dynamo and electric motor. والكومبير هنا 1 point واحده بيتكلمني عن principle of its operation. يعني ايه principle of its operation؟ يعني البيسك ايديا بتاعته. الايديا بتاعت الداينامو depends on ايه؟ كلنا حافظينها وجات لنا السؤال ده 50 مره يعني. طبعا depends on electromagnetic induction. يعني ايه electromagnetic induction يا شباب؟ يعني induced electromotive force and induced current producing in coil moving in magnetic field. الموتور عكسه لانه depends on the torque او magnetic torque. والتورك طبعا يعني عباره عن ايه؟ عباره عن torque or force acts on wire او coil carries current placed in magnetic field. الكويشن اللي بعد كده بيقول لي an electric circuit is composed of a coil whose inductive reactance 250 ohm, a capacitor of variable capacitance, and an AC supply of frequency 250 over 11 Hz. Calculate the capacity of capacitor that meets the circuit at a state of resonance. أهم كلمة يا جماعة قال لنا resonance. resonance دي معناها إيه؟ طبعا الأول أول حاجة في أي بروبلم أكتب الجيفنز. أول حاجة هقول له إن الإكس إل equal to 150 ohm والفريكونسي برضه مديهولنا. سكند بوينت قال لي ريزونانس مهم قوي. كوتشن فور لما تشوفه تبص لو في كلمه ريزونانس تبقى مهمه. ريزونانس معناه ان الاكس ال ايكوال اكس. شكرا. طبعا في شويه جيفنز كتير ممكن نقولها في حاله الريزونانس. ان الاكس ال ايكوال اكس سي، ان الزد ايكوال ار ودي مينيمم، وان الاي هنا ماكسيموم، وان الفي ال ايكوال الفي سي، والتوتال فولتج هنا او الريزلتنت فولتج هنا ايكوال في ار. يعني عندنا جيفنز كتير والسيتا ايكوال زيرو. كل دي جيفنز ممكن نحطها في حاله ريزونانس. المهم نبتدي نعمل سبستيتيوشن بقى. الاكس اللي عندنا 250 ايكوال اكس سي اللي هي 1 اوفر 2 باي اف سي. نحط السي هنا يا جماعه، نعمل كروس مالتيبليكيشن. السي مكان 250 فيطلع لي السي ايكوال 1 اوفر 2 باي 250 اوفر 11 تايمز 250. ونقول ايكوال، نحسبها كده على الكالكوليتور هيطلع معانا الانسر 28 مايكرو فاراد. نبص كده على كوتشن نمبر 10. كوتشن نمبر 10 بيقول لي choose to answer the برضه نفس الكلام واحد منهم. mention one factor on which the self-inductance of the coil depends. as one factor effect on the self-induction. طبعا عايزين كذا فاكتور وبالتالي انا هنكتبه مع بعض كده. What are the factors؟ أول حاجة هنقول number 1 is geometrical shape. number 2 number of terms. number 3 spacing between terms. number 4 magnetic permeability of its core. تاني حاجة بيقول لي mention one factor on which the maximum electromotive force induced in the dynamo coil depends. عايز الفاكتورز برضه اللي هتأثر على الماكسيمم. يبقى عندنا نيجاتيف A B N أوميجا أو 2 باي F. مفيش هنا ساين سيتا يا جماعة عشان دي ماكسيمم. لكن لو قال لي انستنتينوس يبقى أنا أحط ساين سيتا معاها. يبقى الاريا اوف كويل، number of turns, magnetic flux density, angular velocity أو الفريكونسي. الكويشن اللي بعد كده بيقول لي define the frequency of the alternating current. طبعا الديفينيشنز سهله جدا، الديفينيشن اصلا سهل.
كلمة frequency يعني number of rotation and number of complete cycles made by alternative current or dynamo in 1 second. كلام سهل جدا. الكويشن اللي بعد كده بيقول لي the effective value of AC voltage used at home is 220 volt. ده الeffective اللي بنستخدمه. find the maximum value of AC voltage. طبعا برضه سهل جدا. مجرد احط اللوب واقول ان E maximum equal EMF effective over sin 45 over sin 45 over sin 45 واحنا عارفين الساين 45 1 over root 2 فهتبقى times root 2. هنحسبها بكل بساطة 220 times root 2 فهتطلع معانا 311.127 فولت. سؤال سهل. بعد كده بيقول لي choose the correct answer. If the effective value of the AC current passing a passage through the wire or hot wire ammeter, effective current passes in it is increased to 3 times. طبعا احنا عارفين ان الجزئية دي مهمة جدا. ان هنا electric energy converts into thermal energy in hot wire اللي هو made from platinum and iridium alloy. يا جماعة خلي بالكم electric energy changes into thermal energy in hot wire. والelectric energy هو يعتبر عندنا دلوقتي thermal energy directly proportional to current square of current. لأن احنا عارفين ال energy equal I square R times T power times time. طيب يقول لي بقى ايه؟ The heat energy generated in the wire, the heat energy increases how many؟ طبعا يا مستر انت لسه قايل حالا ان ال Q اللي هي thermal energy زي ال electric energy directly proportional to square of current. يبقى ال current increases 3 times, so the thermal energy increases 9 times. So the answer is D, increases to 9 times. Compare تاني بيقول لي يا جماعة compare between Ampere's right hand rule Fleming's left hand rule من حيث use أو definition أو importance أو function كل واحد هنكتب نفس ال definition اللي احنا حافظينه. Ampere's right hand rule, it is a rule used to determine the direction of the magnetic field when passing a current in a straight wire or solenoid. Fleming left hand rule ده شابتر 2 يبقى انا اميزهم. Fleming left شابتر 2، Fleming right شابتر 3. شابتر 2 يعني التورك والفورس يا جماعه. يبقى it is rule used to determine the direction of the motion أو force أو torque of a straight wire which carrying electric current and placed normally to magnetic field. طبعا ده سهل واكيد شفتوه 50 مره في السؤال ده، مهم جدا. نبص على الكويشن اللي بعد كده بي، لسه احنا في نفس الكويشن بس بوينت بي. كومبير ما بين ايه بقى؟ two long wires carry electric current of different intensities. Compare the location of the neutral point when the currents flow. يعني عايزين نعرف فين النيوترال بوينت. سهلة. If the current in the same direction, in one direction, أكيد النيوترال بوينت هتكون فين يا جماعة؟ In between. Inside two wires, in between two wires. Why? Because when the current in the same direction in two wires, the total magnetic flux between them is subtraction. يبقى neutral point in the place of subtraction يعني between them inside. وده اللي احنا هنتكلم عنه. لكن لما يكون يقول لي in opposite direction طبيعي ان الماينس او السبتراكشن يا جماعه بيبقى outside in two sides في الناحيتين. يبقى هنا عندي neutral point يطلع فين؟ outside او in two sides of one. Question number 17. In the circuit shown, find the ratio between the ammeter reading A before and after switching the key
K. يعني عايز يا جماعة current before و after. عايز current before closing, after closing switch, neglecting the internal resistance of the battery. تمام؟ كلام ما فيهوش أي مشكلة. هنجيب الكرنت يا جماعة الأي إيكوال إيه دي بي أوفر آر. طب before closing يبقى عندي كام ريزيستنس؟ ار وار سيريز، صح ولا لأ؟ يبقى يكون عندي الأي إيكوال إيه دي بي أوفر 2 ار. دي حاجة طبيعية. طب افتر، نشوف كده افتر نجيب الاي توتال الاول، بعد كده نجيب الريدنج اوف كرنت، لان الاي توتال غير الريدنج اوف كرنت في الجزء ده يعني بالذات في الجزء ده بس. الكرنت هنا هيبقى مين؟ بصوا يا جماعه، وين كلوزنج سويتش هتلاقي عندنا التو ريزيستنس باراليل. ولما نقول التو ريزيستنس هنا باراليل هيبقى 2 ار. هيبقى ايه؟ التو ريزيستنس باراليل هنا الار يعني ايكوال بعض. فلما نيجي نحسبها ازاي؟ R times R over R plus R يعني هيطلع half R. half R plus R series يعني يطلع الانسر 1.5 R. يبقى الاي توتال ايكوال دي بي اوفر 1.5 R. انا عايز اجيب اي 2 بس. اي اللي هو الريدنج اوف اميتر عند الريزيستنس ار، يعني حصل هنا ديستريبيوشن او ديفايدنج للكرنت. طب حصل ديفايدنج للكرنت بالنسبه ل 2 ار، ار وار. عايز اعمل هنا الكرنت عايز اقسمه على ار وار قد بعض، يعني الكرنت هنا هيتقسم قد ايه؟ هاف، نص يطلع عند الريزيستنس ونص ينزل عند الريزيستنس الثاني. يبقى هنا الاي 2 هتبقى عباره عن هاف الاي توتال، يعني هاف تايمز دي بي اوفر 1.5 ار، فيطلع عندي الانسر اي 2 كام؟ دي بي اوفر 3 ار. يبقى انا عندي اي 1 بيفور واي 2 افتر كلوزنج سويتش. انا عايز اجيب الريشيو. يعني ايه ريشيو؟ يعني عايز اي 1 اوفر اي 2. اي 1 اوفر اي 2 ايكوال دي بي اوفر 2 ار ديفايدد دي بي اوفر 3 ار. هنكنسل الدي بي والدي بي والار والار، يعني هيطلع الانسر 3 اوفر 2. ببساطة جدا ومهمة جدا. Choose the correct answer in the inserted diagram. The voltmeter reading V is. عايز الفولتميتر. طب ببساطة جدا يا جماعة، أنا عندي دلوقتي current ماشي 2 أمبير 4 أوم. يبقى كام current هيبقى equal كام؟ ماشي 8 أوم. طبيعي إن الفولت في حالة الباراليل equal. يبقى الفي فوق بكام؟ 2 تايمز 4 8. يبقى الفي تحت كام؟ 8 برضه يا مستر. يبقى الكرنت هنا يبقى كام؟ 8 اوفر 8 1 امبير. طب التوتال كرنت هيبقى ايكوال كام؟ لو بصينا هنا التوتال كرنت عند الفولتميتر بقى ريزيستنس 3 اوم هيبقى 3 امبير. 2 بلس 1 3. سو فولتميتر ريدنج او الفي هيبقى ايكوال ايه؟ اي ار